Bonjour mes élèves, اليوم غادي نشوفوا la page 26 للكتاب المدرسي pour communiquer en français مستوى الرابع ابتدائي ديما في l'unité didactique 1. اليوم عندنا la lecture, d'accord, عندنا un texte. Mais avant de lire le texte, nous allons répondre comme d'habitude aux questions d'observation. J'observe et je découvre. Je regarde les images et le texte. غادي نشوف les images اللي عندي هنا والنص. Je relève le titre et les références. غنستخرج le titre ديال le titre du texte et les références. كما كنشوفوا تما le titre هو visite de la médina de Fès, يعني زيارة للمدينة القديمة ديال فاس. d'accord, visite de la médina de Fès, المدينة القديمة ديال فاس غادي يديروا فيها زيارة. les références هما هادو. les références هما هادو. notre premier tour du Maroc, يعني المصدر منين خدينا النص. Charles Pens Levesque édition OGE. d'accord, هذه هي لا ريفيرونس. انا كتبتها لكم هنايا باش نتوما تكتبوها في لو كاي ديكزيرسيس ديالكم. عندنا لو تيتر هو فيزيت دو لا مدينه دو فاس. لي ريفيرونس هي نوتر بروميير تور دو ماروك شارل، المهم غتكتبوا داكشي اللي تما، شارل بينز لوفيسك ايديسيون او جي او. داكوغ، دابا نشوفوا لا كيسيون سويفونت هي d'après les images et le titre. دابا شفنا لي زيماج، هاد لي زيماج شنو كيمثلوا لنا المدينه القديمه ديال فاس. هذا كيكون هذا فين كيصبغوا الجلد وداكشي. هنايا هادي اما ديك المسجد ديال مولاي ادريس ولا شي مدرسه عتيقه. وهادو كما كنشوفوا هنايا هادي لا بوتري، الخزف، الاواني الخزفيه. D'après les images et le titre, j'essaie de deviner de quoi parle le texte. دابا انا شفت لو تيتر اللي هو visite de la médina de Fès وشفت لي زيماج وغادي نبدا يعني غادي نفكر، غادي نفكر وغادي نخمن ونشوف ابارتيغ من التصاور وديك لو تيتر غادي نشوف علاش غادي يهضرنا لو تكست. Le texte va parler de l'ancienne Médina de Fès. D'accord? النص غادي يهضرنا على المدينة القديمة ديال فاس. إن هادشي غالبا كنلقاوه في المدينة القديمة. دابا ندوزو نشوفو لو تكست ديالنا، نقراوه ونشرحوه. Visite de la Médina de Fès. Nous voici dans la Médina. De l'autre côté de la rue et en face de la maison aux horloges, c'est la Médersa Bou'naniya. Nous voici dans la Médina، يعني نحن ها هنا في المدينة. مدينة يعني المدينة القديمة. De l'autre côté de la rue يعني من الجانب الآخر للزقاق. Et en face de la maison aux horloges، وأمام يعني المنزل الكبير اللي فيه ديك الساعات الكبيرة، c'est la Médersa Bou'naniya، هذيك المدرسة البوعنانية. Elle a été construite au 14e siècle، يعني تأسست هذه المدرسة البوعنانية وتشيدات في القرن الرابع عشر. دي مونيك، قال مونيك، par le sultan أبو عينان، يعني من طرف السلطان أبو عينان. السلطان أبو عينان هو اللي بنى لنا المدرسة البوعنانية وتسمت على الاسم ديالو. Qu'est-ce que c'est une médersa؟ يعني شنو هي مدرسة؟ مدرسة، هذه كتقرأ مدرسة. interroge جون بيير، يعني يتساءل جون بيير، قال لهم شنو هي مدرسة، شنو كتعني مدرسة. c'est une sorte d'école، هو نوع من يعني من أنواع المدارس. répond مصطفى، جاوبوا مصطفى. où les étudiants trouvent des chambres pour se loger، اللي فيها الطلبة كيلقاو غرف للسكن. Celle-ci est peut-être la plus belle du Maroc، ويعني وهذه يعني تقدر تكون يعني الأجمل في المغرب، يعني هذه المدرسة البوعنانية هي أجمل مدرسة في المغرب. داكوغ،
يعني هاد المدرسه البعنانيه كيقراو فيها لي زيتيديون الطلبه كيقراو علوم الفقه والدين وداكشي، ويعني داكشي يعني متعلق بالعقيده وداكشي، وتما كيسكنوا في المدرسه عندهم دي شامبر بور سولوجي، كيسكنوا كيقراو تما. on arrive à la كيسارية يعني وصلنا للقيصرية ensemble de rues parallèles، يعني واحد المجموعة ديال الأزقة متوازية qui ne comprennent que des boutiques، يعني اللي ما كنلقاو فيها غير لي بوتيك، يعني القيصرية كنلقاو فيها غير المحلات التجارية، يعني كيكونوا بحال أزقة يعني هكا متوازية، يعني وحدة قدام وحدة فيهم دي بوتيك en face des boutiques. Dans chaque rue يعني في كل زقاق fait remarquer مصطفى يشير مصطفى il n'y a qu'une catégorie de commerçants، يعني كما شفنا في لو تكست بريسيدون يعني كل يعني زقاق كيضم يعني فئة واحدة ولا نوع واحد من التجار. بحال دابا واحد الزقاق فيه كما شفنا فيه غير يعني لي مارشون اللي كيبيعوا، بحال دابا مثلا هنا تلقى غير لي مارشون دو بابوش، يعني شادين واحد لا غو كامله واحد الحي. غادي تلقى في الجهه الاخرى عاوتاني تلقى فيها غير اللي كيبيعوا لي زيتوف برودي، يعني ديك الاقمشه يعني المطروزه المزوقه وداكشي. تلقى عاوتاني جهه فيها غير لي فيتمون يعني الملابس، جهه تلقى فيها غير يعني لي تيسو دو سوا، يعني غير يعني التواب ديال الحرير والتفاصيل وداكشي. داكوغ دو بارفان ولا المتاجر ديال العطور، اي دو بيجو ولا محلات ديال اللي كيبيعوا المجوهرات والحلي. C'est un peu comme dans un grand magasin، يعني وداكشي راه بحال واحد المتجر ولا واحد المغازان كبير. دي مصطفى، يقول مصطفى. صافي هذا هو لو تكست ديالنا. ندوزو دابا جو كومبرون. Je comprends, j'écoute la lecture du professeur et je vérifie mon hypothèse. يعني غنسمع القراءة الأستاذ ديالي وغنتحقق من الفرضية ديالي اللي قلنا ديجا في الأول بأن لو تكست va parler de la Médina de Fès. دابا قرينا وغادي تأكد واش بصح هاد لو تكست غادي يهضر على المدينة يعني لونسيان مدينة دو فاس. Je lis silencieusement le texte. غنقرا بصوت منخفض ولا بصوت هامس le texte et je réponds aux questions. غنقرا ونجاوب على الأسئلة. De quoi parle le texte؟ علاش كيهضر النص؟ انطلاقا من القراءة اللي قرينا. Le texte parle de la Médina de Fès. ها هي. Le texte parle de la Médina de Fès. La deuxième question, de quelle Médina s'agit-il؟ أين مدينة؟ كيتعلق الأمر بأين مدينة؟ بطبيعة الحال l'ancienne مدينة، المدينة القديمة. Il s'agit de l'ancienne Médina. Je relève dans le premier paragraphe، غادي نستخرج من الفقرة الأولى ديال النص le nom de la médersa. شنو السمية ديال ديك المدرسة اللي قلنا سميتها المدرسة البعنانية. صافي لا مدرسة بعنانية، لو نون دو لا مدرسة سميتها المدرسة البعنانية. وغادي نستخرجو كذلك لو نون دو سلطان كي كونستروي سيت مدرسة، والسمية ديال السلطان اللي بنى لنا هاد المدرسة هادي شنو سميتو؟ لو سلطان ابو عنان. وعلى سميتو تسمات هذيك المدرسة. سي لو سلطان ابو عنان. غادي تكمل كي كونستروي لا مدرسة بوعنانية. dans le deuxième paragraphe يعني في الفقرة الثانية pourquoi y a-t-il beaucoup de boutiques؟ علاش عندنا بزاف ديال المتاجر ديال المحلات هنايا في هاد الفقرة الثانية؟ قلنا كاين مارشون دو بابوش دي توف برودي دو فيتمون دو علاش؟ parce qu'on est dans une كيسارية. لحقاش رحنا في القيصرية. في القيصرية كنلقاو من طبيعة الحال المحلات كثيرة. صافي il y a beaucoup de boutiques parce qu'il s'agit d'une كيسارية. كنلقاو بزاف ديال لي بوتيك parce qu'il s'agit d'une كيسارية. عندنا قيصرية. relève les noms des marchands cités. غادي تستخرج الاسماء ديال ديك
لي مارشون ديال التجار ولا البائعين اللي مذكورين تما في دوزيام باراغراف. ذاكرينا مارشون دو بابوش، دي توف برودي، دو فيتمون، دو سواري، دو بارفان اي دو بيجو. هادو كاملين غنكتبوهم، هادو هما لي نون دي مارشون اللي عندنا في لو تكست ديالنا في دوزيام باراغراف، يعني فقره ثانيه. عندنا مارشون دو بابوش، هنا اس au pluriel. عندنا marchand d'étoffes brodées, marchand de vêtements, marchand de soieries, marchand de parfums et marchand de bijoux. Ça fait هادو هما les noms des marchands اللي عندنا. Je récapitule. Je relève le nom des boutiques citées dans le texte. استخرج الاسماء ديال المحلات اللي مذكوره في النص، وهي نفسها هادو اللي ذكرنا دابا في السؤال السابق. يعني لي بوتيك ديال لي بابوش، ديال لي زيتوف برودي، لي فيتمون، هادوك هو نفس السؤال كيتعاود هنايا. جو نوت لي مو ديفيسيل ا شيرشي دون لو ديكسيونير، وغادي نكتب الكلمات يعني اللي جاوني صعابين ونقلب عليهم في لو ديكسيونير. avec mes camarades du groupe je lis un paragraphe de mon choix. يعني مع الاصدقاء ديالي ديال المجموعه غادي نقرا واحد الفقره من اختياري، وغادي نستمع للقراءات ديال الاخرين. et j'écoute les lectures des autres. je relis le texte en entier. في الاول غادي تختار غير باراغراف و ensuite tu vas lire le texte en entier، يعني كاملا. هنايا après l'écoute je m'évalue، يعني اقوم نفسي. je note ce que j'ai retenu de la lecture de ce texte، يعني غادي نسجل، غادي نكتب هنايا شنو تعلمت ولا شنو فهمت من هذا النص هذا، يعني الحاجه اللي فهمتها وتعلمتها من هذا النص هذا. طبيعه الحال لو تكست بارل دو لا مدينه دو فيس، يعني غادي تقولنا شنو عرفتي على المدينه، يعني شي حاجه ما كنتيش عارفها وعرفتيها. داكوغ، غادي دير مثلا يعني لا مدينه La Médina est un espace dynamique، يعني واحد الفضاء يعني حيوي، يعني فيه الرواج، فيه النشاط، فيه البيع والشراء، فيه لي توريست، فيه داكوغ est un espace dynamique ياك. et aussi وكذلك un centre économique، يعني واحد المركز اقتصادي. داكوغ، يعني فيه التجارة، فيه البيع وفيه داكوغ. et aussi un centre économique. شوف واش كتبان لكم مزيان. داكوغ est un centre économique important، يعني مهم. صافي. La Médina est un espace dynamique، واحد الفضاء حيوي. et aussi un centre économique important. داكوغ، تقدر تكتفي بهذا الشيء، تقدر تزيد et elle est aussi riche، يعني باش غنيه المدينه القديمه، غنيه بالصناعه التقليديه. داكوغ، تزيد elle est aussi riche، يعني لا مدينه، هاد ال كتعود لنا على لا مدينه. elle est aussi riche ياك باش en artisanat marocain، يعني الصناعه التقليديه المغربيه. داكوغ، صافي هادشي اللي كاين في هذا السؤال هذا. هنايا جو كونسوليد ميزاكي، هنايا عندنا جو شير سور انترنت، يعني غادي تبحث في الانترنت دوطخ تكست كي بارل دي مارشي او دي سوق، يعني نصوص اخرى اللي كتهضر على يعني الاسواق ولا يعني المراكز التجاريه ولا الاسواق. يعني هادو لي مارشي غادي يكونوا اسواق تجاريه عصريه، ولي سوق غادي يكونوا هما ديك الاسواق التقليديه. pour les lire et enrichir mon vocabulaire، يعني باش نغني المعجم ديالي ونقراهم ونتعلم نقرا وداكشي، ونتعلم دي مو جدادين، ولا ما عرفتش شي مو نمشي نقلب عليه في لو ديكسيونير. داكوغ، هكا باش تغني الباجاج ديالك والفوكابولير ديالك.
صافي هنا بقات لنا ليكريتور اي لا كوبي كوم دابيتود غادي تكتبوا ال لا داكوغ هذه ال مينيسكول غادي تدرب عليها بحال هكا طلعها حتى الفوق وتهبطها وانت غادي هنايا لا هنايا جو ريكوبي هنا عندنا دي فراز ليلى لي ان ليفر ليلى تقرأ كتابا لو فيلاج اي لوان دو لا فيل يعني القرية بعيدة عن المدينة صافي غادي تكتبها حيت عندك لاسباس غير صغير غادي تكتبها غير مرة واحدة هنا ومرة واحدة هنا هادو غادي تكتبهم بليزيور فوا داكوغ صافي مي شيغ زاليف بهكا نكونوا سالينا لا سيونس ديالنا دوجوردي على بروشين ان شاء الله.